أيهما أكرم يا إخواني؟ أن يعيش الإنسان صاحب رسالة ولن يأتيه قدره إلا في اللحظة التي الله عز وجل يختارها له، أم أن يعيش جبانا ويأتيه القدر في نفس اللحظة؟ ليس هناك فارق بين تأجيل ولا تعجيل. إن الشجاعة لا تعجل بالموت، وإن الجبن لا يؤخر الموت، لا يمكن. ولذلك مما ربانا عليه آباؤنا رحمة الله عليهم ورضوان الله عليهم قول الشاعر، والنبي يقول إن من الشعر لحكمة، قول الشاعر عندما يقول: إذا غامرت في شرف مروم فلا تقنع بما دون النجوم، فطعم الموت في أمر حقير كطعم الموت في أمر كبير.